Welcome my followers. Gunfire appeared to airport at former President Donald Trump's rally in Pennsylvania while he was speaking on stage, and he was grazed in the ear. Low in for comment said what sounded like gunshot range out just about 5 minutes into his speech. Shortly after 6 p.m., sending Trump to the ground as Secret Service agents jumped in to cover him. Sources said the investigation is ongoing and they are looking into if the shots were from ABB John. Thanks a lot all my dears. سمعت أصوات أعيرة نارية متعددة في تجمع انتخابي للرئيس الأمريكي السابق دونالد ترامب في بنسلفانيا السبت، وأظهرت لقطات مصورة أفرادا من جهاز الخدمة السرية والشرطة يرافقون ترامب إلى سيارة بينما كان يرفع قبضته في الهواء، وظهرت في اللقطات المصورة دماء على أذنه. ثم شوهد الضباط من جهاز إنفاذ القانون على سطح قريب من المنصة التي كان يقف عليها ترامب. وقال الرئيس الأمريكي جو بايدن إنه لم يتم اطلاعه على وقعة إطلاق النار المشار إليها، وذلك في تصريح للصحفيين لدى خروجه من كنيسة في ديلاواير. وذكرت شبكة CNN إن ترامب أصيب في واقعة إطلاق النار ولم ترد أي تفاصيل أخرى. ودي تفاصيل حادث ترامب، وشكرا على حسن المتابعة مشاهديني الكرام في كل مكان.